خوتا، واحد السلام عليكم وناري العداو. حطيت واحد الفيديو غا قبيله، راه باقي بنفس التريكو بنفس اللبسه، كنضحك فيه. المهم انا باقي الناس فهموا ال message ديالي بالغلط، راه فهمتوا message ي بالمقلوب. راه هادوك اللي كيقولوا حكا القجع شرا l'arbitre، شرا الكاميرون، شرا نيجيريا، وراه ما شرا ما توزا. واش نتوما كتفهموش؟ عندكم شي عقل ولا لا؟ وكون شرا l'arbitre وشرا، كانوا كاع شرينا حتى نيجيريا، نيجيريا اللي مشينا معاه حتى البيلانتيات، قال لك شرينا نيجيريا. وفكروا الا عندكم شي عقل غادي تفهموا بانني كنهضر يعني بالمقلوب. هادوك اللي كانوا كيتسناو غير الفرصه، كيتسناو غير شي واحد مغربي يهضر على القجع ولا l'arbitrage باش وما نقول لك شحال من تعليق اللي مسحت. الاخوان، عاش الملك، الله الوطن الملك، والله يخلينا القجع وبوريطه بومقيس. وقيلا فهمتوا. فكروا مزيان، فكروا مزيان، فكروا مزيان. حنا المغاربة ملي كنهضروا بعض المرات كنحشيو الهضره، وراه غير المغاربة اللي غادي يفهموني. ايوا لا اله الا الله، حسبي الله ونعم الوكيل، الله، وتهلاو.